لبيك اللهم لبيك. كمان انت كده كده كده. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. اخر السنة الجاية نجد السنة لا انت منمر عليها ولا منمر عليها؟ لا ما انا معاك فلوس. يلا انت تاخذ ما في سلم الان المفروض ننزل من هنا. بالله في سلم من هنا لو على طول من هنا عند الرؤية حق السوري هنا. في سلم ايوه. سلم ما اروح من هنا. احسن. والله العشر نسل دم. ده الحمد لله عدته. بعد لازم خلك لنفسك وين